أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بي من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. اللهم بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم يا أديم الإحسان أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولشيخنا ولمشائخنا ولأحبابنا ولذريتنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا من فتنة المسيح الدجال. اللهم يا نور السماوات والأرض يا من له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى يا واسع الفضل يا واسع المغفرة اغفر ذنوبنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اللهم احفظ الإسلام والمسلمين في كل مكان خاصة في الشرق الأوسط. اللهم احفظ المجاهدين والمعلمين والمتعلمين والمبلغين في كل مكان. اللهم ارحم شهداء أمتنا الإسلامية وارزق أهلهم الصبر والسلوان. اللهم لقنا حجة الإيمان عند الموت. اللهم لقنا حجة الإيمان عند الموت. لا إله إلا الله محمد رسول الله.